لطيف يا لطيف، لسه يا لطيف يا لطيف، لك رح تبهدلنا انت مع اللحام، مو اي لحام، لحام عجول كمان. لك قالت لي دير بالك على حالك، هي اول مرة وحدة بتقلي دير بالك على حالك كاتك. شو بدنا لك نمس؟ هالمرة مرقت على خير، ثاني مرة ما بتمرق. ولك مرقت ولا عمرها ما تمرق، روحي فداها انا لمنور. شو شلون؟ اسمها منور؟ اوعك اوعك تجيب اسم عشانها، انا ما منبهك 100 مرة انه اوعك تجيب سيرة العرض. بالعرض؟ لك انا عم بحكي بالعرض. شغلة ما بتفهم فيها ما تجيب سيرة العرض، ما بتجيبوها عشانها. خلصنا خلصنا بقى. بس بيني وبينك اسمها حلو، خيرات الله، منور منور مثل القمر مثل الشمس. يا حسرك اي اهم، نور الشمس ولا نور القمر؟ ما بعرف. لا اكيد نور القمر. إيه؟ القمر بيطلع بالليل بيضوي والدنيا عتمة، بينما الشمس تطلع بالنهار بتضوي وفي ضوء، شو بدنا بنورها؟ مشان هيك حبيبتي منور منور مثل القمر، مثل نور القمر. حاجة بقى لك نمس، يستر على عرضك. في شو بدك فيني؟ في نار شو بدك فيني؟ اطلع من راسي، غير مني. قال شو بدي فيه؟ لك نمس يستر على عرضك، بدنا نشتغل، الشغل بالقاس ما عجب همه. اخي اشتغل، روح اشتغل، ضرب على قامتك، شو بدك فيني؟ اتركني انا. والله العظيم. اتركني نور. تعال هلا، اسمح. نعم. مو على اساس جيبوا لهذا اللي اسمه مزيان وتعشيه؟ مزيان؟ ايه مزيان العسكري. ايه ايه صح صح، جيبه شو عليه من عشية.